السلوكيات لليوم رح تكون عظيمة، في كتير شغلات حتكون خطيرة وكتير شغلات رح تكون مضحكة. خليكن لحتى نشوف كل هالسلوكيات مع بعض. شوفي شوفي شوفي، بدي من هاي. ايه خلص بجيب لك اياها ببقى. خلص بدي من هاي، من هاي. طيب هي ولا هاي؟ هاي. خلص جيب لك اياها ببقى. خلص بدي من هاي، بدي من هاي. لكي بدك هي ولا هي ولا هاي؟ هاي. حيرتني. طيب خلص بجيب لك اياها ببقى. ماشي. شو ها؟ شو يا شافي؟ شو حبيبي؟ بدي من هاي. هاي؟ ايه. طيب خلص ببقى بجيب لك اياها. بدي هاي. شو؟ طيب. طيب خلص ببقى بجيب لك اياها اكيد. لا بدي من هاي. طيب يا عمري انا بدي اجيب لك اياها، تمام؟ بس خليني اول شيء. طيب هاي. طيب خليني. ايه هذا فادي. ايه ملا شبك شبك. شوفي بدك من هاي؟ ايه بجيب لك اياها بس غالية يعني، خلص ببقى بجيب لك اياها مرة. شو؟ هاي. طيب خلص بجيب لك اياها. طيب شو كله لحظة واحدة بدك اياها؟ بدك شو؟ شو بدك؟ بدك من هاي؟ لا لا لا، بعدين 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 بشتري، بعدين بشتري، بعدين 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 بشتري، ما بدي هلا اشتري. هلا كوني. لا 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 لا. لما نطلب شغلة من ماما أو بابا أو من شخص تاني كذا مرة وبإصرار، هاد اسمه عناد، وهذا الشيء ما بيخليهم يشتروا لنا اللي بدنا اياه او يلبوا طلباتنا، لانه ممكن يزعلوا او ينزعجوا، وخصوصي إذا تكرر الطلب. بابا بابا بدنا من هي، بابا بدنا من هي. طيب يلا شوي بس. ايه تمام نحن نستنى. تمام نحن نستنى. الأفضل إنه نطلب مرة واحدة بهدوء وأدب ونسمع شو رح يقولوا. إذا قالوا مو هلأ معناها في وقت تاني رح يلبونا. دائما الأدب والكلام الحلو هو أسرع طريق للي بدك إياه. لما بنرمي ورقة أو كيس أو أي شيء على الأرض بنكون عم نخلي المكان مو نظيف، وهذا الشيء بيضايقنا وبيزعج غيرنا كمان من الناس، لأنه المكان الحلو منضل منحبه لما نضل نحافظ عليه نظيف، لأنه النظافة من الإيمان. لا تيم تيم خلينا نكب على سلة المهملات. وقت يكون معنا شيء بدنا نرميه لازم ندور حوالينا على سلة مهملات، وإذا ما لقينا منخليه معنا أو بشنتايتنا لحتى نلاقيه، وهيك منكون أبطال حقيقيين بحفاظنا على نظافة المكان. وين سيارتي؟ تيم شفت سيارتي شيء؟ ولا شفتي سيارتي؟ وين؟ ما لقيتها. شكرا. المزح مع رفقاتنا بيعمل أجواء ضحك، بس ما يكون هذا المزح مأذي مزعج أو يزعلوا رفقاتنا مننا. هذا أهم شيء. شام شام بدي ألعبك لعبة. تمام. شو هي اللعبة؟ okay، حخبي واحد المكعبة بإيدي وبعدين انتي بتحزري وين. تمام. بأي إيد؟ بهي. هي؟ صح. yes. اعطيني إياها. دورك. إذا بدنا نمزح مع رفقاتنا لازم نفكر هل هي المزحة رح تزعلهم؟ حتوترهم؟ حتفرحهم؟ إذا رح تزعلهم الأفضل ما نعملها. المزحة الحلوة هي اللي بتخلي الكل يضحك مع بعضه. بس هذا الفيديو ما له مزحة، اشتركوا. قبل ما نقطع الشارع لازم نوقف نشوف الضوء الأخضر المخصص للمشاة، ونطلع يمين يسار، وطبعا نطلب من الكبار يساعدونا، يعني ما نقطع الشارع لحالنا. ليك يلا فتحت. مثل ما بنعرف السيارات بتمشي بسرعة بالشارع وما بيقدروا يوقفوا فجأة، لهيك لازم نتقيد بقوانين السير وإشارة المرور. إذا ركضت فجأة بالطريق بدون ما تطلع وتنتبه للإشارة ممكن يصير شي خطير، ونحن دائما بنحب نكون أصحاء وبأمان. ميلا، هاي اللعبة كتير كتير بتذكر منها، فيها بموبايل بابا. والله. هلا رح اورجيك اياها. بس ثانية نلعب مع بعض. فنحن في عنا بابا، بابا. عدة، ايوه لحظة بس ثواني، بدي تليفون شوي، بدي اورجيها لرفيقة اللعبة. طيب بس بسرعة اعطيني اياها مشان الشغل. تمام. اسف. فالفكرة بالموضوع ميلا ميلا، هي هي اللعبة. ها كثير حلوة، حتى هي نفسها. لا تعال نلعب. تعال لبستها هيك الفستان. لك الايميل كذا مرة. ايه وعملت screenshot، حابعت لك screenshot. ثواني بس يا شام، وين الموبايل؟ شام معلش اسف اسف، ثواني بس. شام. لما ماما وبابا أو أي حدا بيناديلنا لازم مباشرة نسمعه ونروح لعنده، لأنه أكيد بدهم منا شي مهم. ميلا ميلا، هي هي اللعبة. كثير حلوة. يلا رح رجعها لبابا واجي، تمام؟ عشان ما اطول بالتليفون. الرسم له مكان خاص، دفتر، سبورة، ورقة. بس الجدران والكراسي الموجودة بالأماكن العامة والخاصة لازم نحافظ عليهم ونخليهم نضاف ومرتبين. تعالوا شوفوا ألعابي شو حلوين. بخاف، تعالوا اورجيكم شلون بقدر ارسم على الحيط. لا ما بصير، لازم بس على الورقة أو على الخشب أو على اللوح أو على الورق. تعالوا نقعد ميلا، ما في مكان هون، ما في مكان هون. طيب ما في مكان لا هون ولا هون، وين بنقعد؟ جربوا دائما تعدوا بشكل لائق ومرتب، خلي ظهركم مشدود بشكل مستقيم ورجليكم على الأرض، ونقدر دائما المسافة اللي موجودة بيننا وبين اللي جنبنا، وهيك الناس بتحترمنا وما بتتضايق مننا، وحتى هيك بنكون قدوة لكثير من الناس تانيين. إذا وصلت لمكان وكان في حدا قبلك عم يستنى على الدور، قول أنا رح استنى دوري مثلي مثل الكل، وصدقني الكل رح يحبوك ويحترموك. زر الجرس. like وزر الجرس، اشتراك اشتراك، انت اشتراك. يقول 1 2 3، انت بتسمعني بعينك ولا باذنك؟ من وين على اساس جاي السيارة؟ ايوه حلو، فهم واضح لو فهمانين. بس بس خافي. انت ما حكيتها. نروح نشتري شاورما مثلا. يلا ميلا. يلا فتحت. وهي كانت الحلقة لليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم. أول شيء بدي أقوله إنه بدي أتشكر ضيوفنا الحلوين، ضيفتنا الحلوة الأمورة ميلا. كيفك؟ الحمد لله. عجبتك الحلقة؟ كثير عجبتني. يا ميت أهلا وسهلا. تيمو، عجبتك الحلقة؟ نص نص. نص نص. هو اخذ علينا صار ما بيأثر. اول شيء ما تنسوا اهم شيء انه تكبسوا زر الاشتراك. تمام. وجر الجرس وال like. وجر الجرس، من جره للجرس و like وتعليقات كثير حلوة. يلا bye.